جنات العرافة تفسر لنا معناها VLAN. خالتك جنات قررت أنها تعمل réseau يجمع السكان الكل. باش ما تصرفش برشا، حبت تعمل réseau واحد تحاول أنها تربط به السكان الكل في les étages الكل. Solution هذه صحيح ربطت السكان الكل، اما عملت برشا مشاكل كيما الفوضى متاع ال trafic، مشاكل متاع sécurité، مشاكل متاع performance، وفما صعوبة كبيرة في التنظيم. باش تبعد على المشاكل هذه الكل وباش تبقى ما تصرفش برشا، جنات قررت انها تعمل لكل étage réseau خاص به، حتى وكان السكان فرد عمارة وفرد بناية. لهنا نحكوا على Virtual Local Area Network اللي هو ال VLAN، هي شبكة محلية افتراضية. يبدأ عندي شبكة ولا network نجم نقسمه لشبكات صغيرة معزولة على بعضها من غير ما نستحق برشا matériel، من غير ما نستحق برشا سويتشات physiques، ما فماش برشا مصروف. وهذا هو l'objectif متاع خالتك جنات. ال switch هو اللي يرسم الحدود الافتراضية متاع كل VLAN و les périphériques اللي موجودين في وسطه. VLAN technologie réseau باش تكون أحسن في الأمان وفي الأداء وفي التنظيم وفي المرونة، وهكا كل étage يكون عنده ال réseau متاعه وخالتي جنات ترتاح من المشاكل ومن المصروف.